مساء الخيرات على الجميع. اليوم وصفتنا مكسيكية، راح نسوي التاكو باللحمة المفرومة، سهلة وسريعة وتنفع غدا وتنفع عشاء. زي ما تشوفون هذا التاكو اللي راح احشيه باللحمة المفرومة، وهذه صورته، وراح اصور لكم اياه بالسناب الجاية عشان لو تبي تجيبونه، مو لازم نفس الشركة بس نفس الفكرة. وراح احتاج لحمة مفرومة وبصل ابيض وفلفل بارد وصوص التاكو، بهارات مكسيكية او بهارات التاكو، بعضها تجي مع التاكو. في البداية راح أحمس اللحمة مع البصل والفلفل وبضيف له بهارات التاكو، وبعدين راح نحط له من الصوص إلين يتسبك، وبعدين راح نضيف لها كريمة حامضة ونزينها بالخس والطماطم والهالابينو والجبنة تشيدر. البعض يسخن التاكو بالفرن شوي والبعض لا. أنا شخصيا ما راح أسخنها، بكتفي بحرارة اللحمة اللي راح أضيفها عليه. في البداية بحمس اللحمة وبعدين راح أضيف لها البصل والفلفل البارد وبعدين البهارات والصلصة. يمكن البعض يشوف لحمتي بيضة يعتقد انها دجاج، لا هذه لحمة بس لحمة عجل، اختارها هبر، بعدين يغسلها لي ويفرمها، وطبعا اخليه يشيل اي شحم منها، لاني ما احب ان يكون في اللحمة اي شحم، لاني يزنخها اذا فرزنتها. بعد ما تاخذ اللحمة لون شوي على النار راح اضيف لها البصل والفلفل الرومي ميكس. زي ما قلت لكم في بعض علب التاكو يجي معاها الصلصة والبهارات، يعني ما يحتاج انكم تشترونها اذا كانت موجودة داخل العلبة. في البعض يهرس الفاصوليا الحمراء ويضيفها للحمة، انا صراحة حبيت انها تكون باللحمة بس بدون فاصوليا. الحين راح اضيف بهارات التاكو اللي تجي بنفس علبة التاكو واحمسها مع اللحمة. بعد ما حمست اللحمة بالبهارات زين راح اضيف لها الصلصة المكسيكية، اما اللي تجي مع التاكو ولا انكم وبس كذا اخليها تتسبك بدقيقتين، وكذا الحشوة جاهزة. ابدأ احشي التاكو فيها. شفتوا اسهل من كذا؟ بالنسبة للملح انا ما ضفت له ملح لان الصوص اللي المكسيكي مالح فما احتجت، عاد انتم ذوقوا وشوفوا انتم اللي تحبون. خلاص اللحمة عندي جهزت وحبدأ احشي التاكو فيها، وبعدين راح احط سور كريم وهذه هي صورته. وفوق الكريمة الحامضة راح احط بصل ابيض مقطع ناعم وطماطم وخس وجبنة تشيدر وهالابينو. في البداية راح ناخذ الحشوة ونحطها بوسط التاكو، نوزع زين زي ما تشوفوا. وبديت اجهز اول حبة تاكو. حطيت اللحمة والحين بحط عليها سور كريم، وارش فوقها شوي بصل ابيض وطماطم وخس وهالابينو وتشيدر. حطيت الخس فوق الطماطم، الحين برش شوية تشيدر ونرص فوقها هالابينو. إذا ما كذا خلصت أول حبة تاكو بهالشكل. بسوي الباقي وأصور لكم. وهذا التاكو وخلص. شفتوا إنه ما بغاله شيء وسريع ولذيذ ونوع من أنواع التغيير. حطيت كريمة حامضة هنا وبصل وطماطم في التقديم. التاكو وصفة سريعة، إذا كان عندك التاكو نفسه تفك لك زنقة بوجبة لذيذة وفيها تغيير. بالعافية.